مازال الزوجة نزلوا تيوصل لل marché. عجبتني كيما هكا في ال rose، هذه هي الزين. عجبتني ما مكثرش la اختي انت اصلا الاولى فتانه، انا شدت كل شيء. شهر رد اختي تفرجوا فيها 2000. اختي تخلصني 1700 نرد عليها، قولي لها قالت لك لا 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 وين خلصيني 1700. يطيحوا الهضرة من الحزام لتحت. الحشمة حنا كي قال واحد على الاقل انا مخلين شوية حشمه على وجه الناس الزينة. جبت لك ربي والنبي شي تردي على الخنز، تردي على لي نيفهم اكثر من نيفي، هاك داير هاك وزايد هاك، حاشا خشبه ربي. عندهم الدراهم بعد يروحوا يسقدوا غير نيوفهم. علاش تردي على عمود الشوا داك لي الشوا في العيد هاك؟ علاش تردي على البيع على علاه؟ الله يخلف على الفيتر مني انا وروحي طالعه. علاه تردي يا اختي؟ تريحوا عليا هذه منا هذه منا، اللي فيهم يكفيهم. انا لا هي بوليداتي رانيش قاده اختي، راني عيانه عندي صباحي نقعد نتعاطى مع الخنز. non هذه ما فيهاش ال rose، خليتهم قدام والديهم يعيروا يطيحوا. على الاقل انا شوية ديالت لكم ربي يعطيني ويخليكم ليا، دايرت لكم القدر وكاع. 2000 واحد يتفرج فيهم في العالم يا بناوال يضره راسه يجبد ناوال. مبهدلين اختي ما نردش. هضرت هذه بزاف، هذه هي الرد تاعي اللي نقدر نقولها، ما عنديش حاجة واحدة اخرى. وانتي اختي الفتنة كاش نقول عود الخروب محروق في اليوتيوب في اليوتيوب في الطياب، فوتوا له في الطياب اللي فيهم يكفيهم اختي. ايه ال niveau اختي راني عيانه، عاطيت مع هذيك خرماتي خرموموتي. شتي قلت لكم غادي تبقى دير جوالات، هذيك خري شرموطي راه دير جوالات في التيك توك. تعاطيت معاها دوك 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 ديرت لي كاع l'énergie اختي. نريح chargé غاية بالك لابات لي بعد عاود نرد. راني عيانه اختي مانيش قاده العاطي واعرة باش تصفقي يا اختي. تاهي يا اختي انا كنت غير هاي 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 تعاطي مع ثلاثة وزيد وزيد. تعاطيت مع خرموتي هذا كي خرجت مع حرب الاولى زيد الحرب الزوجة، هذا شوية الراحة بين الحرب الاولى والزوجة. ما عنديش الجهد والله ما عنديش الجهد. وانا في تيك توك ها قبسوها جيبها منا ديرها منا والله كيما حافظ الراجل. لا يا اختي لا يا عندي الجهد. ال social media بدات كاع l'énergie اختي، عندها الجهد ديرو كي مسلسل الحرات مقوس منحوس. اش تعرفي مسلسل الحرات؟ هي والمسلسل الحرات غير كيف كيف. هذيك مسلسل الحرات زرزوميه نفعه هاكا صغيرة الله يستر بسمها. طاش جابوا لي اختي عليها les vidéos، ما عنديش الجهد باش نعاطي اختي. تا كنريح غاية نتشارجا مليح بالك كاش نهار بالك. لا ما نعاطيش اختي، خليني من الخناز، ما عندي ما ندير بالخناز. ندير l'anniversaire تاع ولادي اللي نروح نعاطيه فيه، نروح ندير تيك توك جوالات اختي. الناس تكبر بيا بالسبوعه ولا نروح مع مسلسل الحرات عطيتها غير كيما هكا بالسم نقتلها. عباك وحده تعطي تنوض هو هو طيح في العالمية خاصتني énergie، بعد تعطيها غير هكا تكوتيها بالبارد تموت. هادي c'est déjà beaucoup. مالها واه مالها. يلا يلا نزلوا هنايا يا بسم الله.